الحب، مساء الخير حبايبي متابعيني. مثل ما وعدتكم وقلت لكم انه حشارككم يومي بيومه، يعني كل ما اطلع وكذا وتصير عندي فد مناسبة انه احكي لكم عن اللي يصير مني وياي احداث. متابعيني اللي يعرفوني على التيك توك، فبعد تعرفون رحت للدكتور وانطاني علاج وكذا وشخص حالتي انه قال لي عندك نقص بالفيتامينات، وان شاء الله يفيدكم هذا اذا راويتكم العلاج شنو يفيد اذا صار عندكم نقص بال D وال C والعفو الحديد والدم اكيد. فكلش كلش اني هذا الدكتور نصحني بالعلاج اللي راح اخذه هسه حراويكم اياه. كلش يعني فادني، اني مستخدمة سابقا بس راح اكرره لان صار عندي هم كررت الحالة وياي، وكلش كلش هم فادني فراح ارجع عليه هم راح استخدمه. حراويكم شنو العلاج اللي العلاج الاول. هذا مثل ما تشوفون، هذا الكولاجين بال C، هذا كلش كلش مفيد، يعني يعطي نضارة أكيد، يعطي تبيض. وهذا همات حديد، هذا وهذا وهذا هم، يعني حاسة هذا كلش تمام وياي. وهذا المكمل الغذائي، يعني المكمل الغذائي كلش زين، واخذوا الشراب احسن من الكبسول، يعني بعد بكيفكم. هاي تجربتي، يعني مجربتها أنا كلش تمام يصير إذا نزل الفيتامينات. العلاج اللي انطاني على الدكتور، يعني يوم لازم يوميا أني أستخدمه، فاللي يحب يعني عنده هيك نزول بالضغط وقلة بالفيتامينات أنصحكم بهالعلاجات، يعني كلش زينة، يعني حتى مو غالية هي. المهم حبايبي، شاركتكم الحالة الصحية مالتي، وإن شاء الله يا ربي استمتعتوا بهذا الفيديو، وأنا أحبكم كلش، كلش كلش أحبكم. اللي ما مشترك بالقناة خليه يشترك بالقناة، وخليه ينطي إعجاب وتعليق.